وعشاق المسلسلات حصة خاصة بالمسلسل الإذاعي. نهر الحب عن أشهر قصص المحبين في العالم. نهر الحب تأليف فرج مكسيم، إخراج عبد المقصود محمد. المرقش الكبير. أسماء مرقش. أسماء مرقش. هذا يا قرة العين. وها أنت يا حبيبي الجميل، تعود لي على فرسك الأشهب بعد انتصاراتك على بني تغلب ورفع شأن قبيلتنا بكر وائل. أنا وكل انتصاراتي بين يديك يا ابنة عمي وأمس ويومي. أتذكر يا عمر؟ أتذكر أيام كنا نرعى غنم الأهل معا ونحن صغار؟ كم كانت جميلة أيام الطفولة. بل سيكون المستقبل أجمل. أحسنتي، فقد جئت اليوم لأخطبك من عمي وأظنه لا يردني. وكيف يرد فارسا يحمي الحمى وشاعرا تتغنى بشعره القبائل؟ فروسيتي من حرارة حبي لك وأشعاري من إلهام عينيك. بل شعرك أكبر من عيني، حتى إن القوم لقبوك بالمرقش بسبب أحد أبياتك، فنسي الناس اسمك الأصلي. الدار وحش والرسوم كما رقش في ظهر الأديم قلم. حينما نتزوج يا عمرو سأجعلك تكتب شعرا يجلجل في ربوع العرب. كل أشعاري ستكون لك وحدك يا أحب الناس. أهلا بك يا ابن أخي، لقد شرفتنا ورفعت رأسنا بفروسيتك البارعة وأشعارك الرائعة. فارسك وابن أخيك له رجاء عندك يا عمي. بل أمر يا ابن أخي فاطلب تجد. أسماء يا عمي، أريدها زوجة وشريكة لعمري. أسماء؟ نعم، ومن سواها تصلح لإصلاح حياتي. لقد ربينا معا ونسجنا خيوط العمر بيد واحدة. أدري يا ولدي، ولكن... وماذا وراء ولكن يا عمي؟ اسمع يا ولدي، الفروسية والشعر ينفعان للفخر، ولكن لا يبنيان بيتا. ما قصدك يا عمي؟ يا عمر، أبوك رحمه الله كان أقرب إخوتي إلى قلبي، وكان يدري وحده أن ظروفي المالية سيئة، ولكني أكابر حتى لا يعلم القوم خصاصتي فأفتقد كرامتي. أنا ما جئت أطلب مالا يا عمي، بل جئت أطلب حبا. الحب بلا مال أعمى وأعرج. إذن أنت ترفضني يا عمي؟ كلا، بل أريدك زوجا لأسماء بشرط أن تكون غنية. هل أذهب وأقطع طريق لأنهب وأعود لأتزوج؟ توجد طرق أخرى غير السرقة تجلب المال، لكنها تحتاج وقتا يطول، فالسرقة إذن أسهل. لا تسخر مني يا ولدي. اسمع يا مرقش، أنت شاعر مجيد، لما لا تمدح ملوك اليمن وتتكسب من شعرك كالآخرين؟ وأسماء يا عمي، هل تنتظر حتى أبيع أشعاري؟ أعدك يا ولدي وحق أبيك الغالي، إن أسماء لك إلى أن تعود. إذن فالوداع. مضت بك الأيام وخلفتني يا ابن عمي، ترى هل نسيتني؟ أم ترى نساء اليمن خلبن لبك فاستبدلت حبك وغيرت قلبك؟ آه من وحشة قلبي بعدك يا مرقش الكبير. آه يا أرض اليمن، زرعتك طولا وعرضا، بعثرت عليك أشعاري أستجدي بها مهرك يا أسماء، أكذب من أجل عينيك الصادقتين، أصف الجبناء بالشجاعة والبخلاء بالكرم، وأقول عن اللؤماء إنهم نبلاء والأغبياء أذكياء، وها أنا أجمع المال من أكاذيبي، فهل يا ترى أحصل به على الحب؟ يا غلمان، أنيخ الجمال هنا حتى أجد خيمة عوف بن ضبيعة. من يسأل عني؟ أنا رجل من بني مراد. مرحبا، أنتم سادات العرب. وهذه الإبل لك، 100 من أجاود الجمال. 100؟ لا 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 يا سيدي، أنا لا أقبل صدقة من أحد. حاشا أن أتصدق عليك يا أخي،
إذن ماذا تسميها؟ سميها مهرا. لمن؟ ليس لي من البنات إلا أسماء. وهي التي أعنيها، لقد وصفوها لي فتعلقت روحي بها. لا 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 لا، خذ إبلك وارحل. كم قلت عددها؟ إنها 100. ولكن كيف؟ أسماء مخطوبة لابن عمها. طالما أنها غير متزوجة فصاحب النصيب أولى. نعم أولى، فيا 100 ناقة سطاء تلعاء. هل ستعزمني على الغداء يا عوف؟ طبعا طبعا. يا غلمان، عم سيدي، اذبحوا لنا جزورا وبقرة. وهل ستذبح شيئا من النياق؟ لا، إنها خالصة لك. ولكن ماذا أقول للمرقش؟ وهل ستعدم وسيلة؟ اكذب عليه أي كذبة، سوف ينساها وينتهي الأمر. نعم نعم سأكذب، فهي 100 ناقة. ولكن أسماء لن توافق. بل أوافق يا أبتاه. ابنتي؟ نعم يا أبتي، لقد علمت يا أبتي عوزك وحاجتك للمال رغم كتمانك علي، وحق علي أن أضحي من أجل سعادتك. إذن على بركة الله، نتزوج الليلة وأحمل أسماء غدا إلى أرض بني مراد. أسماء! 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 ولد المرقش! وأسف! علام الأسف يا عماه، لقد عدت محملا بصرر المال لعلك تشبع. فأين أسماء؟ أسماء ماتت يا ولدي، ماتت حزنا عليك وهي تردد اسمك. ماذا تقول؟ ماتت أسماء؟ لا لا يا حياة ذهبي وغوري. تعال تعال يا ولدي حتى أدلك على قبرها. علك تتأسى يا ولدي. ويحيى توأم روحي، كيف تموتين وأحيانا؟ يا ولدي تصبر، كفاك، لك يومان تبكي على قبرها. بل العمر كله لا أبارح قبرها يا عم. وأسفا، أغمى عليه، أغمى عليه مرة أخرى. لا أعرف الإنسان الحقيقة. سأذهب أنا لأرعى إبلي. تعال يا علقمة نختبئ هنا في هذا القبر. لا يا هزاع، أنا أخاف من الميتين. يا عبيط، هذا القبر ليس به موتى، فإن أبا أسماء وضع فيه عظام الخروف الذي أكلوه ليضحك بها على المرقش. أخبروا أن به جثة أسماء، والحقيقة أن به عظام خروف. أما أسماء فقد سافرت مع زوجها إلى أرض بني مراد. ماذا قلتما؟ عظام خروف؟ اجري على القمة، اجري، لقد أفاق المرقش من إغمائه. عظام خروف، كل هذا البكاء على عظام خروف. ويلي ويلي، أنا أبكي على عظمة وأسماء في بني مراد تتمتع بالزوج والنعمة. ويلي ويلي، أنا أبكي على عظمة. كنتم مع نهر الحب، قام بالتمثيل سمير البنا، رؤية أحمد، حمزة الشيمي، تريز ديميان، عبد المنعم سعد، ونظير عبد الجابر. التسجيل والمونتاج سيد كامل، وحيد فهمي، ومحمد صادق. نهر الحب تأليف فرج مكسيم، إخراج عبد المقصود محمد.